بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد رحمة الله للعالمين وعلى آله وصحبه وسلم وبارك في كل وقت وحين يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبتم بخير يا خير أمة أخرجت للناس. ومعنا في هذا الفيديو المبارك العظيم جوهرة وهدية عظيمة جدا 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 في سورة الأنعام، فيها العجب العجاب من كل ما تتمناه من أمور الدنيا بإذن الله والآخرة بإذن الله سبحانه وتعالى. في هذا الفيديو الكل سيفرح، الكل بإذن الله هيكون مبسوط وسعيد بإذن الله سبحانه وتعالى، وهيكون مجبور الخاطر لكل من تابع هذا الفيديو وطبق ما أقوله بإذن الله سبحانه وتعالى. والسر في آية عظيمة من سورة الأنعام تحقق المعجزات بإذن الله سبحانه وتعالى لمن بإذن الله سبحانه وتعالى يعرف سرها بإذن الله سبحانه وتعالى. تعالوا نبدأ ونقول بإذن الله سبحانه وتعالى إن إحنا ماشيين واحدة واحدة في الختمة القرآنية، وإن إحنا إن شاء الله بإذن الله إن في هذا اليوم سنتحدث عن الجزء السابع من كتاب الله سبحانه وتعالى وأسراره وأنواره العظيمة التي فيها كل شيء نريده مهما كان بإذن الله سبحانه وتعالى، من جلب الرزق وجلب المال الواسع والحصول على الثروة والوفرة والثراء والغنى، وأن يغنينا الله سبحانه وتعالى من فضله، وأن يصب علينا الرزق صبا صبا، وأن يرزقنا الله سبحانه وتعالى بمال كثير وفير من خزائنه من حيث نحتسب ومن حيث لا نحتسب من أول يوم وكل يوم بإذن الله سبحانه وتعالى، وأن نودع الفقر والحاجة بإذن الله سبحانه وتعالى، وأن ننال الشفاء والعافية والصحة والشفاء من جميع الأمراض ومن السحر والمس والعين والحسد والتسليط والتابعة ومن العوارض والعكوسات، وأن ننال بإذن الله سبحانه وتعالى هداية الأبناء وتسخير الخلق بإذن الله سبحانه وتعالى أجمعين ليقضوا حوائجنا بإذن الله سبحانه وتعالى وييسروا لنا أمورنا بأمر الله وبإذن الله سبحانه وتعالى، وأن ننال محبة الخلق أجمعين ونسدد الديون وشراء المنزل الجديد بإذن الله سبحانه وتعالى ونجاح الأبناء وهداية الأبناء والأزواج، وكل أحلامنا تصبح حقيقة، وكل ما نراه مستحيلا يصبح واقعا بإذن الله سبحانه وتعالى مع الختمة القرآنية المعجزة بإذن الله سبحانه وتعالى. نضع النية بإذن الله سبحانه وتعالى قبل البدء في أي أمر بإذن الله سبحانه وتعالى، ثم نقوم لنتوضأ. يعني احنا بنضع النية، أنا نويت أقوم دلوقتي عشان أتوضأ وأصلي وأقرأ الجزء السادس من القرآن الكريم أو السابع من القرآن الكريم أو الثامن من القرآن الكريم بنية كذا وكذا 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 وكذا، فاللهم يسر لي أمري وتقبل مني. تمام، وبقوم أتوضأ وبصلي الركعتين بإذن الله سبحانه وتعالى، وأنا واضع ما أتمناه. ممكن أضع النية بعد صلاة الركعتين، بضع كل الأمنيات بإذن الله سبحانه وتعالى بشرط واحد. إيه هو الشرط بقى النهاردة؟ إن أنت وأنت بتحط النية وأنت كمان بتقرأ لازم تكون متأكد إن أمنياتك استجابت ودعواتك استجابت بإذن الله سبحانه وتعالى، وأنها تحققت بالفعل. ده النهاردة الحاجة الجديدة معانا في الجزء السابع بإذن الله سبحانه وتعالى، وهي إن أنت لازم تكون متأكد وأنت بتقرأ إن أمانيك استجابت. يعني أنت بتتخيل طاقة نور جايالك من رب العالمين فيها الحاجة بتاعتك، تخيلت إن حاجتك قضيت، قال لها الله كن فيكون، تخيل ذلك. وهذا من الأدب مع الله وحسن الظن في الله سبحانه وتعالى، أنك تحسن الظن في الله وتعلم أن الله على كل شيء قدير. دي مهمة جدا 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 جدا. قبل ما نبدأ أنا بقول اهوت عشان خاطر تنفع معاكم بإذن الله سبحانه وتعالى المعجزات وتأتيكم سريعا بإذن الله سبحانه وتعالى، وتنفع معاكم النية كمان. طيب، صلينا الركعتين ووضعنا النيات وتأكدنا ان احنا ان شاء الله باذن الله نحقق اللي احنا عايزينه. نستغفر الله سبحانه وتعالى، استغفر الله العظيم 3 مرات، ثم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم 3 مرات، ثم نقرأ الجزء السابع من القرآن الكريم بداية من قول الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم.
لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. الآية رقم 82 من سورة المائدة. هذه هي البداية بإذن الله سبحانه وتعالى. ثم نصل إلى قول الله سبحانه وتعالى، الآية رقم 103 من سورة الأنعام، الآية المعجزة التي فيها ملايين الأسرار. نقول: لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. نردد هذه الآية المباركة بإذن الله سبحانه وتعالى بعدد 21 مرة. لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. هذه فيها أسرار عظيمة مكنونة جدا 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 بإذن الله سبحانه وتعالى. إن شاء الله بإذن الله نقرأها 21 مرة ثم نكمل القراءة حتى نصل إلى قول الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم: ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونظرهم في طغيانهم يعمهون. صدق الله العظيم. وهي الآية رقم 110 من سورة الأنعام بإذن الله سبحانه وتعالى، نهاية الجزء السابع بإذن الله سبحانه وتعالى. وبعد ما ختمنا الجزء نقول: يا لطيف يا خبير يا قادر. نقول: يا لطيف يا خبير يا قادر بعدد 21 مرة. ونحن متأكدين أن الله سبحانه وتعالى بلطفه قادر على كل شيء. يقول له كن فيكون. إن الله على كل شيء قدير. ثم بعد هذه اللحظة وأنت متأكد أن الله على كل شيء قدير، يا جماعة الثقة بالله والله العظيم مهمة في تحقيق الأمنيات. أنا بقول أهو، بعد ما خلصنا يا لطيف يا خبير يا قادر 21 مرة، نسأل الله ما نريد في هذه اللحظة. اللهم إني أسألك بسر ما قرأت من القرآن الكريم وما فيه من السر والأسرار والنور والأنوار، اللهم ارزقني قضاء حوائجي جميعها عاجلا يا رب العالمين. عجل لي يا رب بكذا وكذا وكذا ويسر لي كذا وكذا وارزقني كذا وكذا وكذا. قول بقى: المال والثراء والغنى والصحة والعافية والشفاء من الأمراض والشفاء من السحر والمس والحسد، الزواج، مطلقة، أرملة، آنسة، معكش فلوس، قول: يا رب ارزقني الزواج وهيئ لي أسباب الزواج وهيئ لي من أمر رشدا. ما اوعى تبخل انت تقول: يا رب ارزقني الوظيفة، يا رب العاجلة، الحمل، شراء المنزل الجديد، السفر لأبنائي، يا رب اجمع أختنا بأبنائها، يا رب جمعا سريعا عاجلا يا رب العالمين بأبنائها وزوجها يا رب العالمين. هكذا. ثم تختم وتقول: إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير، يا نعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبهذا إن شاء الله بإذن الله نكون قد انتهينا من قراءة الجزء السابع من القرآن الكريم بإذن الله سبحانه وتعالى. تأكد أن أمنياتك استجاب الله سبحانه وتعالى لها وقال لها كن فيكون. تأكد وأن تقرأ هذا الجزء إن شاء الله بإذن الله. تحديدا أنا قلت هذا الجزء لأن فيه أسرار كتير جدا جدا جدا، ومهم جدا تكون فاهم أن هذا السر يتحقق لك بإذن الله سبحانه وتعالى، وتنال السر العظيم بهذه النية العظيمة إن شاء الله بإذن الله. ناس كتير هتسأل وتقول: ينفع في الأعذار؟ ينفع في الأعذار بعد الوضوء واستقبال القبلة ومسك الهاتف، ونطبق جميع الشروط بإذن الله سبحانه وتعالى، ما عدا مش هنصلي ركعتين بإذن الله سبحانه وتعالى. وينفع في أي وقت من اليوم بإذن الله سبحانه وتعالى. وأتمنى لكم الخير والفرح والسعادة والنصر والصحة والعافية والرزق الواسع المدرار. تقبل الله مني ومنكم بصالح الأعمال، وكل عام وأنتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.